تحياتي للجميع. معكم محمد المهدي، وأتمنى تكونوا بأمان وفي أحسن حال في هذه الأوقات الصعبة. وأنا عندي شعور أن هذه الصعوبة اللي بنواجهها حاليا ستكون نقطة انطلاقة لتصحيح الكثير من المسارات في حياتنا. سوف أذكر ذلك بالتفصيل لاحقا. في البداية، هذه القناة تم إنشائها عام 2012، وكان لدي أفكار كثيرة أريد الحديث عنها ومشاركتها معكم. الفيديو ده هيكون مقدمة فقط تبرز بعض النقاط والأفكار الخاصة بهذه القناة. لإيضاح بعضا من هذه الأفكار هضعها في مجموعة من الأسئلة لتوصيل المعنى بطريقة بسيطة. وعلى سبيل المثال، هو كيف لنا كبشر أن نغير من طريقة ونمط حياتنا، نغير بطريقة تجعلنا نعيش حياة أفضل لكل البشر وليس لشخص واحد. ومن الأسئلة اللي كانت دايما بتدور في ذهني واللي كان محور نقاش دايما مع الأصدقاء في جلسات خاصة: ما هي العوامل الأساسية التي تسيطر على حياة الشعوب؟ وما هي الدوافع التي تجعلنا كبشر نتصرف بالطريقة التي نتصرف بها الآن؟ والأفعال وتصرفات الناس من قبل منذ نشأة الإنسان على هذا الكوكب. وهل نستطيع كبشر أن نعيش تحت مظلة واحدة تكون هي بمثابة مرجعية وعنصر ثابت لنا في قراراتنا، اختياراتنا، تصرفاتنا، مع الأخذ في الاعتبار اختلاف ثقافاتنا، لغتنا، معتقداتنا ومرجعياتنا؟ وأنا أقترح أن تكون هذه المظلة، وعلى سبيل المثال وشاركوني في التعليقات آراءكم، إنسانيتنا المشتركة، بحيث تكون إنسانيتنا المشتركة المرجعية للكل. ونتكلم في النقطة دي في الفيديوهات القادمة. السؤال الثاني: كيف لنا أن نخلق مفاهيم جديدة كليا تتناسب مع روح العصر؟ وإلى أي مدى يمكن استجابة الناس لهذه المفاهيم الجديدة؟ بالإضافة لموضوع الاستدامة sustainability ومفهومها العميق والشامل، وليس المفهوم التقليدي اللي بيستخدمه بعض المنتفعين حاليا، ولكن سنتناول الاستدامة بطريقة فلسفية. وكيف لنا أن نجعل من الاستدامة أسلوب حياة يؤثر على حياتنا اليومية بطريقة إيجابية. ويجب أن تعرف أن الاستدامة لم تعد رفاهية، بل اتجاه حتمي للحفاظ على استمرارية حياتنا بطريقة أفضل وضمان حياة مستدامة للجميع على هذا الكوكب التعيس. كان هناك سببين رئيسيين في تأخير ظهور هذا المحتوى. السبب الأول، مثل الكثير منكم، هو الانشغال بالعمل والروتين اليومي، أو بشكل أكثر صراحة التظاهر بذلك، لأنه دايما الوقت موجود لمن أراد أن يفعل شيء. يعني مجرد أعذار نختلقها من أنفسنا. السبب الثاني، وده الأهم، وإني كنت على يقين أن أغلبية الناس لا يعيرون اهتماما لقضايا يشعرون حتى ولو خطأ أنها لا تمس حياتهم الشخصية بطريقة مباشرة. وأعتقد الآن وبعد مرور سنوات عديدة من خلال عملي الأكاديمي في مجال القانون والاستدامة، تجاربي الشخصية وأحاديث الخاصة مع العديد من الأشخاص الذين لديهم ثقافات ولغات ومعتقدات مختلفة، شعرت بخيبة أمل، لأن كثيرا من الناس لا تريد تغيير حياتهم ونهج تفكيرهم وتغيير سلوكهم إلا إذا أصابهم شيئا أثر على حياتهم الشخصية بطريقة مباشرة. وكان لدي اعتقاد، وربما أكون مخطئ، أن الناس لن تسمع لشخص يحاول أن يغير من طريقة حياتهم وطريقة تفكيرهم طالما أن كل أمورهم تبدو على ما يرام من خلال وجهة نظرهم. طبعا فكان لابد الحدث كبير يؤثر على حياتهم بطريقة مباشرة. أعتقد أنه قد حان الوقت لذلك مع ظهور وباء كورونا المستجد هذه الأيام على كوكبنا والحالة التي تمر بها البشرية. وأتابع من خلال القنوات الفضائية ووسائل التواصل الاجتماعي العديد من التحليلات وسلوك الأفراد في مختلف البلدان والثقافات ومن مختلف الأعمار والعرقيات والأديان. فقد رأيت ولمست شيء واحد متشابه مع كل البشر بالرغم من كل هذه الاختلافات بيننا، وهو أن أنانيتنا ونرجسيتنا أكبر بأضعاف من تلك الفيروسات،
وتتضاعف أكثر من تضاعف الفيروس نفسه وبشكل غير مبرر وأحيانا حقير. والسبب في رأيي هي تلك البرمجة الاجتماعية والاقتصادية والسياسية والبيولوجية التي يدور العالم من خلالها حاليا، وبالتبعية نحن ندور حول هذه المنظومة. أما بالنسبة للقادة والحكومات، أتمنى أنهم أدركوا أن النظم السياسية والاقتصادية القائمة وحتى المنظمات والهيئات وأجهزة المخابرات العالمية التي يصرف عليها المليارات عاجزة الآن، ولا بد من تغيير أولوياتهم والتفكير في مفهوم ومعنى جديد لأشياء كثيرة من حولنا قد أكل الدهر وشرب عليها، وعلى رأسها مفهوم الأمن القومي. وأعتقد أن منهم من أدرك أن الأمن القومي للبلدان لا يقوم على حروب الإنسان ضد أخيه الإنسان، أو حماية مجموعة من الناس في منطقة جغرافية معينة قد تسمى دولة ضد مجموعة أخرى في منطقة جغرافية أخرى. والأمثلة كثيرة، وقد نرى بوضوح الآن أن كبرى الدول والحكومات تملك ما يفيض من أدوات الموت والقتل، ولا تملك ما يكفي لأجهزة الحياة ولا حتى أوراق التواليت. وأكثر من ذلك، تحولت الدول العظمى إلى قراصنة تسطو على الكمامات والمعقمات. وقد حان الوقت لندرك أن تصرف شخص غير مسؤول في بكين أو نيويورك أو القاهرة أو عمان أو الرياض أو سيدني قد يعرض شخص آخر للخطر في مقدشيو. وأعلم أن الكثير منكم ربما لا يعرف أين هي مقدشيو، إنها عاصمة الصومال. سوف نسرد حلقات كيف يؤثر العلم والمعرفة الإنسانية على أفكارنا، وكيف لنا أن نستغل التكنولوجيا لصنع المعرفة التي تفيد المجتمع. فمن المفارقات اليوم قد ترى إنسان يعيش في مقدشيو أكثر حرية من إنسان يعيش في نيويورك. هل نرى الآن بوضوح كيف ضاقت الأرض من سلوكنا، من ثقافتنا، من أفكارنا؟ وحان الوقت للتغيير، وعلى الجميع أن يدرك أن جميع البشر هم شخص واحد، حتى لو كان كل شخص يعيش احتمالات مختلفة. هناك كتاب قرأته منذ فترة بسبب عملي في مجال الاستدامة وأنصح بشدة لقراءته، فهو لكاتب عالم الفلك الأمريكي كارلو ساغان، واسم الكتاب كوكب الأرض نقطة زرقاء باهتة. وفكرة الكتاب مأخوذة من صورة التقطتها مركبة فضاء أمريكية اسمها فيوجر 2 لكوكب الأرض في فبراير 1995 من مسافة 6 مليار كيلو عن الأرض، كيلومتر عن الأرض، حيث بدأ الكوكب كنقطة زرقاء بالكاد تكون واضحة وفي خلفيتها النجوم، ويتحدث عن موقع كوكب الأرض بالنسبة للكون كله، وعن مستقبل علوم الفضاء وارتباطها الوثيق بمستقبل الإنسان. وأجمل ما في الكتاب هو ربط ذلك كله في إطار شيق ضمن رواية إنسانية تحاول محاربة النزاعات العرقية والعنصرية التي يتميز بها الجنس البشري. الواضح أني تشعبت في أمور كثيرة. المهم ما أود قوله عن هذا الكتاب، هناك عبارات من هذا الكتاب في ذهني دائما هذه الأيام، خصوصا عندما أشاهد الأخبار وأسمع رئيس أكبر اقتصاد دولة في العالم الرئيس ترامب يقول صراحة عن سرقة بعض القمامات والمعقمات، يقول نحتاج للأقنعة ولا نريد للآخرين أن يحصلوا عليها، لذلك فعلنا الإنتاج الدفاعي. بإمكانكم أن تسموا هذا انتقاما، لكن إن لم نحصل على ما نحتاجه سنكون قساطا جدا. هذا ما قاله رئيس الولايات المتحدة الأمريكية. الشيء الوحيد أنه كان صادق فيما يقول. وعندما أسمع عن أشخاص يملكون شركات كبرى ولا يريدون دفع رواتب لموظفيهم الآن، أو عندما ترى ناس في محلات السوبر ماركت والبقالة يقتلون بعضهم البعض من أجل شراء مواد تموينية، أو حتى ذلك العامل البسيط الذي يريد أن يكون انتهازي ويحاول أن ينتفع من الوضع الحالي بطرق مختلفة. وكلنا نرى كل هذه الأمثلة يوميا في حياتنا. كل هذا وغيرها الكثير تعرض أمامنا بكل وضوح الآن صورة لا يستطيع عاقل إنكارها، وهي الصورة
أنا أسميها تعرية المنظومة الإنسانية. تعرية المنظومة الإنسانية بالكامل، وإذا فكرت بعمق ستجد صور أخرى كثيرة لأنظمة القيم، وأقول القيم البالية لدينا تديم الخلل، بل وهي تهدد وجودنا من نواحي عديدة. المهم، أريد أن أشارك معكم ما يقوله كارل ساغن في كتابه من نقطة النظر البعيدة. من نقطة النظر البعيدة هذه قد لا تبدو للأرض أي أهمية، ولكن بالنسبة لي الأمر مختلف. أعيد النظر لتلك النقطة. إنها هنا، إنها الوطن، إنها نحن، فعليها كل من تحب، كل من تعرف، كل شخص سمعت عنه، كل كائن بشري وجد طوال التاريخ عاش حياته هناك، مجموع كل الأفراح والأحزان، آلاف الأديان والنظريات ومذاهب الحياة، كل صياد وقاتل، كل بطل وجبان، كل خالق وهادم لحضارة، كل ملك وفلاح، كل عاشق، كل أم وأب، كل طفل ذو أمل مخترع ومكتشف، كل ناشر لخلق حميد، كل سياس فاسد، كل نجم سينمائي، كل قائد عظيم، كل متدين ومذنب في تاريخ وجودنا البشري، كلهم عاشوا هناك على ذرة من غبار عالقة في شعاع شمسي. الأرض ليست سوى بقعة صغيرة للغاية في مسرح كوني عظيم. فكر لوهلة في أنهار الدماء الذي سفكت من كل جنرالات الحروب وأباطرتها لينتصروا ويصبحوا أسياد اللحظيين على جزء عشري من نقطة. ويقصد هنا مشهد الأرض من 3.7 من 3.7 مليار ميل. تفكر لوهلة بالقسوة والوحشية التي ملأت قلب شعب عاش على إحدى زوايا هذه النقطة ليغور ويتغلب على شعب آخر عاش على زاوية أخرى منها، بل كاد نستطيع التمييز بينهما. كم كان جهلهم وسوء فهمهم للآخر، كم كان غرورهم ليقتل أحدهم الآخر، كم كانت كراهيتهم الشديدة وأحقادهم المتأججة لبعضهم البعض. مواقفنا، نظراتنا لأنفسنا، وتخيلنا لوجود أهمية لنا نحن البشر، الوهم الذي نعتقد أننا بموقع متميز في هذا الكون، قد طعن بواسطة نقطة شاحبة من الضوء. كوكبنا هو بقعة وحيدة في فراغ كوني مظلم. في خلال وجودنا في هذا الظلام الهائل لا يوجد أي تلميح أو دليل على أن إشارة سوف تأتي من مكان آخر لتخلصنا من أنفسنا. إلى الآن الأرض هي الكوكب الوحيد الذي يمكنه احتضان الحياة، ولا يوجد أي مكان على الأقل خلال هذه الفترة القريبة يمكننا الرحيل إليه. ربما يمكننا زيارة الخارج، أما البقاء خارج الأرض فليس بممكن بعد. هذا الكوكب هو مصيرنا. يقال أن دراسة الفضاء تعلم التواضع وتبني صورة إنسانية في دارسيها، أما بالنسبة إلي لا توجد أي طريقة لإسقاط الصورة الوهمية المرتبطة بنا كبشر أفضل من النظر إلى هذه الصورة البعيدة لكوكبنا الأرض. بالنسبة إلي أن نتعامل بشكل أكثر مودة واحتراما لبعضنا البعض لهو مسألة تتجاوز جميع المسؤوليات، وأن نحمي ونحافظ على النقطة الزرقاء الباهتة، الوطن الوحيد الذي عرفناه. هذا كان جزء من كتاب كارل ساغن يوضح بشكل مفصل ومتناسق وبعبارات وجيزة كما قلت ذلك الخلل لأنظمة القيم البالية لدينا، وكيف لهذه القيم أن تهدد وجودنا إذا استمر الوضع كما هو.
الوضع كما هو. كل ذلك جعلني أؤمن أنه الوقت المناسب أن أشارك أفكاري ومناقشتها معكم ونتبادل الآراء، لأنني مدرك تماما أن كثيرين ممن يشاهدون هذا الفيديو أو الذين سوف يشاهدوه هم يشاركونني نفس الأفكار تماما. دعونا من الآن فصاعدا نتخذ خطوات إيجابية ولا للتسويف، فالعالم لم يحتمل أكثر من ذلك. نستثمر ذلك الزخم والتوحد المزعوم للبشرية ضد عدو لا يرى حتى بالعين المجردة، ونغير ما أسميه أنا ثلاثية سلوك الإنسان: المعرفة والتوجه أو الموقف والممارسات الفعلية. ثلاثية سلوك الإنسان: المعرفة، التوجه أو الموقف، الممارسات الفعلية. سوف نسرد حلقة خاصة حول ثلاثية سلوك الإنسان، وعلينا أن ندرك أن ثلاثية سلوك الإنسان لن تتغير إلا بشيء واحد، وهو العلم والمعرفة. ولأكون أكثر دقة فأنا أفضل أن أضع معاني محددة لكل كلماتي حتى لا تتغير المفردات لمعاني أخرى كما هو الآن، فأصبحنا نفهم أشياء لأننا نريد أن نفهمها بهذه الطريقة وليست كما ينبغي أن تكون. حين نتحدث عن العلم يمكن وصف العلم في كلمات قليلة بأنه عملية متكاملة ومستمرة تهدف إلى دراسة آلية عمل المواد والمعدات والسلوكيات العامة والخاصة ومراقبتها ودراستها بتأني لقياسها وتطويرها حتى الوصول إلى التفسيرات المنطقية والأدلة العلمية التي تقود الأفراد إلى نظريات واختراعات منبثقة عن مجمل تلك الأنشطة والتفاعلات. وبعبارة موجزة، فالعلم هو الفكر الناتج عن دراسة سلوك وشكل وطبيعة الأشياء مما يؤدي إلى الحصول على معرفة عنها. هل عرفتم الهدف الآن من هذه القناة؟ شاركوني في التعليقات. قبل أن أذكر أهداف القناة أريد أن أقول أني متنازل عن أي حق من حقوق الملكية الفكرية وحقوق النشر للفيديوهات على قناتي. فمن حق أي شخص أيا كان في أي مكان في العالم أن يأخذ الفيديوهات أو الكلمات لمشاركتها على قناتي، إعادة طرحها مرة أخرى بأسلوب أفضل مني. طالما هناك نفع للبشرية فأنا لا أؤمن بأي حقوق ملكية، فمبدأ عندي: الكلمات لا ملكية لها. أهداف القناة: هناك هدف مشترك وهدف شخصي. الهدف المشترك ببساطة هو خلق منصة نتبادل من خلالها الآراء والنقاشات وتقديم محتوى قيم يليق بنا وبعقولنا، ونستطيع معا استكشاف التحول المستمر في هيكل حياتنا المختلفة. الهدف الشخصي، وأمل أن يصبح هذا الهدف مشتركا لكل منا قريبا، وهو محاولة جادة لبناء الإنسان العالمي، بمعنى المساهمة والمساعدة في خلق إناس يفكرون عالميا ومنفتحون على التنوع في كل شيء ويمتلكون أدوات معرفة وعمل، والتي بدورها يصلوا لمرحلة يتم ربط حياتهم بمشاكل العالم الحقيقي ويكونوا نواة فعالة في تغيير هذا العالم إلى الأفضل من خلال إحداث تغيير في النمط الاجتماعي الذي اعتدنا عليه، إرساء نظم اجتماعية جديدة تساعدنا كبشر لعيش حياة أفضل ونكون ملهمين للآخرين من خلال عدة محاور رئيسية سوف نتناولها في الفيديوهات القادمة. بالرغم من جرعات البؤس التي ربما صدرتها لكم اليوم، فالخبر الجيد أنه لدينا الإمكانيات والتقنيات والمعرفة لتحقيق مجتمع عالمي من الرفاهة للجميع، استمرار كما نحن عليه الآن، وإلا العواقب ستكون وخيمة. انتظروني في الفيديو القادم وشاركوني آراءكم وأسئلتكم أسفل التعليقات. ولا يمكننا الاستمرار كما نحن عليه الآن، وإلا العواقب ستكون وخيمة. انتظروني في الفيديو القادم وشاركوني آراءكم وأسئلتكم أسفل التعليقات. نحن لا نغير عقولنا، ولكن عقولنا تتغير بالأحداث.